يما لا تخافين، اخذناك المستشفى وسوينا لك التحاليل. خوش، وخلي املك بالله قوي يا يما. ان شاء الله يما، انا اوصيكم قبل لا اموت انا. واو، دير على اختكم الصغيرة فطيمه، اهم شيء هي، لان هي الوحيدة وما عندها اخت، دعينكم عليها، ترى كل شيء ما تعرف، بعد صغيرة وربوها. يما لا تحكين هيك يا يما، يوم قبل يومك ان شاء الله يما. وعلي ما توصينا غير اخيتنا هاي الصغيرة. بس بعد واحد، بعد وين سجاد ابني وين سجاد؟ وينه؟ سجاد هسه يجي بالشغل، هو سجاد. سجاد وقتها طالع امه على فراش الموت وانت طالع ويا صاحبتك. صحوا لي اختكم، يلا روحوا صحوا لي اختكم بسرعة. ماشي يما لا توصينا، هي هاي الوحيدة عندي، هاي العزيزة. صحوا لي اياها، قوموا صحوا لي اياها. هي العزيزة، هي الصغيرة يما، صحوا لي اياها. راح اصيح لك اياها وجهي يما، لا تعبين روحك، لا تحكين بعد. عافية وليداتي، بعد ما اوصيكم، اقول لكم روحوا لحقوا اخوكم الكبير وصحوا لي اختكم، ولا حد يطب علي بعد. ان شاء الله يما. يلا قوموا يلا. ان شاء الله ان شاء الله. ما اوصيكم بعد يما، ما اوصيكم. ولجي يما، بنيتي فطيمه فطيمه. ولجي يما، بنيتي يما شو ما بيجي يما. لا ما بي شيء يما، والله توسل بيهم، توسل بيهم، اخذوني للمستشفى يما، والله يما. طمني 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 يما، روح تورجني يما. بنيتي تعي يمي، تعي يمي. يما انا وصيت اخوتي ايش بيك؟ يما قلت لهم دير بالهم عليك يما، والله اخوتي مو زينين ويا يما، لا تعوفين. لا انا وصيتهم بعد، وان شاء الله قد المسؤولية هم، ان شاء الله ان شاء الله يما. يما بس عوف البكي يما، بس اريد اقول لك شيء. ابني سجاد وينه؟ يما سجاد ما جاء يما، سجاد طالع ويا صاحبته يما. طالع ويا صاحبته، طالع ويا صاحبته، عايفك يما، عايف امه. واتوسل فيها اقول له غذني المستشفى يما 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 يما. حبيبتي زهراء، شلونك؟ شلون الزينة؟ مش ما تقومين، ما تقومين من سحب الموبايل، عفوا الموبايل. قومي قومي من سحبات، يلا يلا قوموا غسل الملابس، قوم اريد اروح، يلا يلا قومي. امي الله يرحمها ماتت، قوموا غسل الملابس اريد اروح، يلا يلا. يا انا الوحيدة من هاي العالم كلها، عندي اربع اخوان ولا واحد يحترمني، ولا واحد يحترمني، ولا واحد يحبني. الله يرحمك يما، قلت لك لا تروحين وتعوفيني، قلت لك ما يحبوني يما، ما يحبوني. يابا قوموا نظفوا البيت هسه، قوموا، طالع قضيتها بس بكى علينا ذا، قوموا. نظفت كل البيت. خير خير، ايش عندك صاعده فوق السطح؟ ما تنزلين جوا؟ الله ظهري يوجعني. سود علي، يا وياك. كل يدهم ضربوني. فقيرة اذا انت 24 ساعة كاظ الموبايل، طبعا يجوز عندك واحد وتراسلينه شيء. ها؟ سود علي، فقيرة عمت عيني، ايش بيك؟ نزلي جوا، واذا شفتك بعد صاعده فوق بهاي العصه، نزلي. لك ايش مر المي؟ ولا يحترم هسه اقوم اكسر ظهره كسر. يا معود عوف ظهره، عوف هاي السوالف. فطيم وين؟ شاك بيها عندها واحد وتراسل بيه، وقصيد اذا ما عندها واحد. يا معود الشاك بي، انت الشاك بيك تردني بالشك مالتك. طفله صغيرة هي ما شك. عالجني بسرعة، عالجني ايش فيك؟ دقيقة عالجني ايش فيك؟ قلت لهم خرا فيك. ترى هن هذن الصغار هن عندنا هذن السوالف، هذن المراهقات خاصة هذا الجيل، وقصيد هسه اذا ما تراسل بواحد عندها واحد. انت من تحكي يكون تطبق على نفسك. فهمت لو لا؟ انت ناسيها الك اني ذاك اليوم امك متوزنه للموت وانت طالع ويا حبيبتك، وهسه جاي والله شاك باختك الصغيرة. عوشك هذا بطل. تعال تعال قدام اخوانك. هلا عمه حبيبتي. اجاني خطاب عمه كل اقبل، بس خلصينا من ظلم اخوانه. عمه كل الظالمين والله. يلا يصيحون علي، يلا انا راح اقول لهم، اقول لهم لو لا خلنا اقول لهم والله كريم. صباح الخير. هلا هلا، وش فيها؟ وين كنت عيني؟ ما ارتاح لك من الصبح لحد الظهر، انا ما شايفك لحد الان. تعال اعطيني موبايلك خلنا نفتش، نشوف انا عندي شيء من هنا من هنا. يا اخوي على بختك والله ما عندي شيء، بس انا جاي اقول لكم بشيء. وين اخوي الكبير؟ هم اريد افاتح الموضوع وياه. امزيه ما ابي شيء موبايلك، احكي من الاخير، ترى ما اخو اخوك، ما عليك، احنا اخوانك كلنا موجودين وقاعد نسمع حكيك، احكي يلا شو تريدين؟ راح اقول لكم بس لا حد يصير عصبي علي. اتقدم لي واحد وطلب ايده من عمره. هاي عندك واحد مو؟ كنت شاك بيك وكنت تراسل بشخص، عندك واحد مو؟ تعال والله سر عمره غير، والله شنو سر عمره غير؟ بس محمد تحتي كافي. تقدم لي واحد عيونه زرق وشعره اصفر وابيضاني، بالعباس ابو فاضل انا ما اعطيتوني القسمة احرق روحي.